السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة من دورة الأجهزة الدقيقة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن معايرة مرسل قياس الضغط الهوائي نيوماتيك بريشر ترانسميتر. هو جهاز يحول المتغير الفيزيائي إلى إشارة خارج هوائية من 3 إلى 15 بي اس اي، أو من بوينت 2 إلى 1 بار، وذلك للتمييز بين صفر الجهاز وانقطاع مصدر التغذية. بعض المصطلحات الهامة: زيرو هو أدنى قيمة للخرج ويساوي 3 بي اس اي أو 0.2 بار. سبان هو أقصى قيمة للخرج ويساوي 15 بي اس اي أو 1 بار. معانا تجربة عملية للنيوماتيك بريشر ترانسميتر. الانبوت رينج بتاعه من 0 ل 200 بي اس اي، والاوتبوت رينج بتاعه من 3 إلى 15 بي اس اي. الأدوات المستخدمة: بريشر كاليبريتور، ديجيتال انديكيتور، ومصدر تغذية 20 بي اس اي. معانا نيوماتيك بريشر ترانسميتر ورينجو من 0 ل 200 بي اس اي. ترانسميتر زي ما حضراتكم شايفين، ده داخل البريشر وده سبلاي بيكون 20 بي اس اي التغذية بتاعة الجهاز، وده الاوتبوت الخارج بتاعه اشارة الخارج بتكون من 3 ل 15 بي اس اي او من بوينت 2 ل 1 بار، بالاضافة لجزء خاص بالزيرو. وهنا كده الجزء الخاص بمعايرة السبان. الأدوات المستخدمة: بريشر كاليبريتور، ديجيتال انديكيتور. في الوضع الطبيعي للجهاز بدون أي ضغط بيكون مديني بوينت 2. بمجرد ما اضغط هيبدأ الخارج بتاعي يتغير، زي ما احنا شايفين الخارج بيتغير. وهنبدأ المعايرة. خمسين بي اس اي، 25%. مية بي اس اي، 50%، ب 6 بي بوينت 6 بار.
150 بي اس اي 75% اللي هي 0.8. ميتين بي اس اي 1 بار 100%. طب لو افترضنا عندنا ايرور في السبان هنظبطه ازاي؟ بنظبط الايرور بتاعنا عن انديكيتور، بنبدأ نحرك دي الصامولة دي دي بتغير لي في قيمة السبان. هرجعها لوضعها تاني 1 بار. كده 1 بار. ولو انا عندي ايرور في الزيرو بغير من المسمار ده، هنزل للزيرو لو انا عندي خطأ في الزيرو. هو كده طبعا مظبوط، فانا هحاول اعمل خطأ. كده انا بزود في الزيرو، هرجع تاني للوضع الطبيعي، وبكده تكون معايرة الجهاز تمت بنجاح. بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.